ومرحبا برشكار جديدة على مباراة برشلونة واتلتيكو مدريد، مباراة الدوري الاسباني، مباراة حسم الدوري الاسباني من وجهة نظري. حسم الدوري الاسباني في عالم، في ناس بيقولوا انه دوري محسوم لبرشلونة وخالص يعني، بس اليوم في حال ربح اتلتيكو مدريد بيصير فارق 5 نقاط بينه وبين برشلونة في حال ربح يعني، وانا ما اتوقع هالشيء ابدا يصير اليوم. شباب تشكيلة برشلونة تشكيلة اتلتيكو مدريد ما شفتهم ابدا يعني، هلا دخلت على المباراة ما شفت التشكيلة. يا شباب هذا الفيديو انا عم بصوره مثل ما قلت لكم، يمكن قلتها كذا مرة او 100 مرة يمكن، انه الفيديو اللي بصوره انا بنزله. يعني ما بعرف، في ناس ما عم يصدقوا هالشيء، ويعني هن حرين ما يصدقوا، انا مو فرقانة معي يعني، هاي القصة مو فرقانة معي. بس برجع بقول لكم يعني انا الفيديو اللي بصوره بنزله. فيديو برشلونة وفيا ريال انا ما صورته، مشان هيك ما نزلته، انتهت مباراة 4-4. وفيديو ريال مدريد وفالنسيا خسرنا، ريال مدريد خسر 2-0 ونزلت الفيديو لانه الفيديو صورته. فيديو برشلونة وفيا ريال ما صورته، مشان هيك ما نزلت الفيديو. بتمنى منكم تفهموا هالشيء، انه انا الفيديو اللي بصورة بنزله. انا ليش لحتى اضيع وقتي واقعد واظبط تصوير وكاميرا وكل شيء وهي وبعدين ما انزل؟ لا اكيد لا. المهم شباب قبل ما نبلش مباراة اتمنى منكم تابعوني حساب الانستغرام، محطوط اسم الحساب تابعوني عليه، اكيد اكيد بتشرف تابعتكم. هلا خلينا مع المباراة. بدايتها لسه اول 40 ثانية شباب، ميسي لجوردي، جوردي كان بده يعطي لميسي. اول 40 دقيقة يعني او 40 ثانية. بوه حلو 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 حلو، بداية اسطورية للمباراة. اوه حلوة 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 دييغو. اوه يا والله قلت جول، انا هلا وقفت ما عملت شيء هيك، عملت بس قلت جول. بس باص باص مو طبيعي من ميسي، باص مو طبيعي من ميسي. يلا حرام والله حرام. يا سلام، شوط يا اخي شوط. يا اخي برشا خطرين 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 شباب. اتلتيكو مدريد يعني صار لهم 5 دقايق عم بيلعبوا ضاغطين على برشلونة، بس برشلونة هجمة واحدة اخطر من ال5 دقايق تبعت اتلتيكو مدريد. يا سلام، يلا جريزمان، وين عم تشوط يا اخي؟ يا اخي وين عم تشوط؟ لا وباجره الضعيفة كمان. يا اخي والله هي ضربة جزاء، مو هذا، ما انا فاول، ضربة جزاء هي. كم ضربة جزاء؟ تنطرد تنطرد بارتي، والله تنطرد. طرد كوستا شباب، طرد كوستا. والله هلا من دقيقتين حكيت، قلت في طرد، بده يصير طرد بالمباراة، قلت لتوماس بارتي. شباب مباراة صارت ميتة، مباراة صارت ميتة نظامي. وحش وحش بلاك كفو. يلا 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 يلا. وحش وحش بلاك، والله بلاك، وبلاك انقذ اتلتيكو مدريد. اتلتيكو عم بيلعب ناقص لاعب وعم بيلعب منيح دفاعيا، بس بلاك يا اخي، بلاك بلاك انقذه. أوه! يا لا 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 يا شباب، لا لا عن جد مو طبيعي والله. اوبلاك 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 عذب برشلونة، اوبلاك عذب برشلونة للدقيقة 60، للدقيقة 60. لسه ما خلصت المباراة، بس للدقيقة 60 اوبلاك معذب برشلونة نظامي. شو شو شو، يا سلام يا سلام اوبلاك. لا، اوبلاك، اوبلاك ضد برشلونة، والله يا اوبلاك ضد برشلونة. يا الهي، يا الهي، يا الهي على اوبلاك، يا الهي على اوبلاك. هون ميسي زحف لجريزمان. يا الهي على اوبلاك شباب، مو طبيعي، مو طبيعي عن جد، مو طبيعي. لا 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 يا اوبلاك، لا يا اوبلاك، لا يا اوبلاك، لا يا اوبلاك، لا يا اوبلاك. يا اخي اذا بيخسر اتلتيكو رجل المباراة اوبلاك، اذا بيخسر مو اذا بيربح. والله سواريز جابها، والله سواريز جابها. لا لا شباب، لعبوا اتلتيكو مدريد، اتلتيكو مدريد عم بيلعب من الدقيقة 30 ناقص لاعب. بس جول، جول اسطوري، جول اسطوري من سواريز. تسلم، تسلم، تسلم. لا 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 شباب والله متسلم. جول بس متسلم، جول بس متسلم، جول بس متسلم. انا بقول لكم اياها، جول بس متسلم. رح يرجع للفار. والله خايف ما يطلع متسلم. ذبحوهم، ذبحوهم، ذبحوهم. والله ما بعرف. والله شفتها تسلل انا، والله شفتها تسلل. شباب عطاه باص، عطاه باص، عطاه باص. المباراة انتهت شباب، مبروك جمهور برشلونة، و hard luck يا جمهور اتلتيكو مدريد، مبروك جمهور برشلونة الدوري. قبل ما انهي شباب مثل ما قلت لكم تابعوني بحساب الانستغرام، محطوط هون اسم الحساب، تابعوني عليه، okay كثير بتشرف تابعتكم. واخر شباب لا تنسوا تعمل like، share، subscribe القناة، وتضغطوا الجرس موجود، subscribe، كيف جديد. سلام.